سلام البنات، سلام خوتي خواتاتي. نتمنى تكونوا بخير ونتمنى تشاركوا معايا في القناه ديالي وتابوناو معايا وتبركوا على الجرس، ولا عجبكم الفيديو تبركوا على اعجاب ان شاء الله باش تبقاو دائما على الجديد. اول حاجه دابا غنبداو بجلابه ايفازي. هذا هو الثوب اللي غادي نفصل ديال جلابه ايفازي اللي خديت داك النهار العبارات ديالها في الفيديو السابق. غنبداو اول حاجه الثوب على جوج، يعني غادي ناخذ الثوب الحاشيه على الحاشيه ديال الثوب ونشد بحال هكا بالفنيته باش دائما ما يتزعزعش الثوب، نبقى بحال هكا. بالنسبه للماتيريال كيخصني مسطره طويله، كيخصني مثلث، كيخصني بيستولي، فيروكي، سنتيم، المقص بطبيعه الحال باش نقطع، ولاكري باش غنخدم. نبداو نطبقوا المقاسات ديالي. المقاسات هما كتبتهم في الورقه، ها هي الورقه ديال المقاسات. عندك بالنسبه للمقاس اول حاجه كناخذ الطول ديال المراه، حيت الطول هو اللي غيحدد لي الكتاف. كنبدا بالعطفه 10 سنتيم ديال العطفه، من بعد كنزيد الطول ديال المراه اللي هو متر 36. هنا المثلث، الدور ديال المثلث في الخطوط باش يجيو مقادين، الخطوط يجيوني مقادين، يعني غنبدا هكايا الخط ديال الكتف. هنايا غنبدا دابا ناخذ المقاسات. اول حاجه السيده عندها 40 في الكتاف، خديت هذيك 40 قسمتها على جوج هي 20 زائد واحد ونص ديال الخياطه هي 21 ونص. انايا كنحط 21 ونص كندير خط باش نصاوب هاد الكتاف. نطبق القاعده اللي كتقول 7 هنايا في الكتاف وجوج في الضروافي اللي هو العمود الفقري، يعني في البلاصه المسدوده ديال الثوب. من بعد كنطيح الكتاف ب 3 سنتيم هكايا، 3 سنتيم، ونلاقي هاد 3 سنتيم اللي طيحت مع نهايه العنق بهاد الطريقه هكايا. من وراء 3 سنتيم كنحط التركيز منين خديناه. نتوما يا اللي تبع معايا الفيديو السابق يعرف بان دوره التركيز اللي هي كانت عند المراه خديتها لها من الجلابه 25 باش لقيت التركيز نقصت 4، يعني هاد دوره التركيز درت هنا بيناتهم ناقص 4 سنتيم، خرجت لي التركيز 21. كناخذ من نهايه هبطه الكتف 21 سنتيم بحال هكا ونقسمها على جوج هي 10 ونص. وكنحاول دائما نخدم بالمثلث باش يجيني الفصاله مزيانه مقاده. هادو بالنسبه للبنات اللي يلاه بادين، يعني الطريقه جد مبسطه. هاد التركيز كيلقى ليا الصدر، كيلقى ليا خط الصدر، ها هو الخط ديال الصدر لقيت. دابا غنبدا نطبق. السيده عندها في الصدر 29، كنحط 29 زائد واحد ونص دائما ديال الخياطه هي 30 ونص بحال هكا. غنبقى نصاوب دابا الدوره التركيز. هذه هي الدوره التركيز ديالي، انا نصاوبها بواحد الطريقه مبسطه. شوفوا تمعنوا معايا هنا مزيان. في النص التركيز كندخل بسنتيم. اول حاجه كندير كنشد هذاك السنتيم اللي دخلت به وكنلاقيه مع نهايه الكتف هكايا. باش غنكمل الدوره ديالي غندير واحد الخط مائل ما بين هذاك الواحد اللي دخل حتى نهايه الصدر بحال هكا. كناخذ السنتيم كنقسمو بطريقه مبسطه، يعني هكا كنقسمو على جوج بحال هكا وتيعطيني النص. تندخل بجوج سنتيم، كندخل بجوج سنتيم وكنطب نلاقي الواحد اللي دخلنا منه مع الجوج مع النهايه ديال الصدر. الله نقلب دابا. خصها الدوره هذه ديال التركيز خصها تكون فيها 25، ها هي 25 ها هي، يعني دوره التركيز عندنا صحيح. نكمل العبارات ديالي. تنجي نصف الكتف بحال هكا كنهبط ب 36. المراه عندها 36 في هبطه الحزام، ما بين هبطه الحزام وهبطه الورك 20 سنتيم، هنايا 56. وكندير جوج خطوط، يعني الخط الاول اللي هو خط الحزام بحال الطريقه، والخط الثاني اللي هو خط الورك بهذه الطريقه باش يسهل عليا. بالنسبه للحزام ما عندناش العبارات ديالو، عندنا العبار ديال الورك 32. كناخذ هذيك 32 وكنزيد عليها واحد ديال الخياطه، واحد ونص دائما، واحد ونص هي 33 ونص، يعني العبار ديالها 33 ونص. هنايا هانتوما باش تشوفوا مزيان غنقلب السنتيم. عندك من لهنا حتى لهنا خصها تكون عندي 33 ونص ديال المراه، 32 زائد واحد ونص ديال الخياطه. المراه قالت لك بغات الايفازي اللي في جلابيتها،
بالنسبه للايفازي اجي لهذا المكان. بالنسبه للايفازي بقى عندها في جلابيتها 46، يعني كنجي هنا كنخلي نحط 46 سنتيم ديال الايفازي. حطيت 46 دائما هنا الفوق، ما نحطهاش لتحت، حيت من غندير لوغلي غتنا ليا بحال هكا، يعني خصها تكون دائما الفوق بحال هكا، هي فوق التكفيفه. واخا انا غنقطع من هنا، ولكن خصها هي تكون الايفازي فوق التكفيفه. دابا غنجي غنلاقي ان شاء الله الصدر مع الحزام، الحزام مع الورق الى النهايه ديال الجليل. ولكن هنا ما عندناش العبار ديال الحزام، عندنا القاعده اش كتقول لي. هذه قاعده، هذه خصكم تبقاو عاقلين عليها وتطبقوها لكاع الجلال. اولا كنجي كناخذ العبار ديال الصدر ديالي اللي هو 30 ونص، كنحطو في الحزام ديالي، يعني 30 ونص تنجي كنحطها في الحزام. ها هي بهذه الطريقه. من حطيت عبار الصدر في الحزام عاد كنجي كندخل ب2 سنتيم حتى 3 سنتيم، يعني بالنسبه للمراه اللي كانت ضعيفه ندخل لها حتى 3 سنتيم. وكندخل ديك الساعه اش كنولي كندير بحال هكا الصدر مع الحزام بهذه الطريقه، الصدر مع الحزام، الحزام مع الورق بهذه الطريقه، الحزام مع الورق. ها هي. وهنا فين غتنفعني المسطره الطويله، المسطره الطويله غتنفعني من غادي نلاقي الورق مع نهايه الجليل، يعني كندير هذا الخط هذا باش يجيني المسطره الطويله كتنفعني، يعني كندير خط مطول. دابا غنبدا بالمقص، يعني غنقطع. من نقطع التقطاع غيجيني ساهل. بسم الله غنبدا. ها هي دوره العنق، الهبطه ديالنا ديال الكتف، نزيد واحد شويه هنايا باش نقدر يدور ليا المقص. دوره التركيز خصها تجيني بحال هكا دوره، غنتبع الخطوط غير الخط هنايا. الدوره ديالي نمشي معاها بشويه بالمقص. بالنسبه للمبتدئات يمشيو يقطعوا بشويه هنايا الدوره. عندك نزيد عاوتاني هنا شويه باش يقدر يدور ليا المقص. تنجي هنا. ها هي انا وصلت الحزام تنبقى ندور به هكا بشويه بالمقص حتى تنمشي الى النهايه بحال هكا. هنايا نكمل. اش درتي؟ بالنسبه دابا قطعت الظهر، جبت الظهر ديالي باش نديرو على الامام شديت الحاشيه على الحاشيه بالفنيت مقاده، كنحط سنتيمونز ديال الخياطه وكندير لاكري بحال هكا. تنجي عاوتاني سنتيمونز ديال الخياطه نبعد على الحاشيه، حيت الحاشيه كتخسر السفيفه، كتخسر الرانده، ما كتخليش مزيان. وكنبقى نقاد ونشد بالفنيت على السنتيمونز ديال الخياطه بحال هكا بهذه الطريقه. نقاد ونشد بالفنيت، دائما نشد بالفنيت باش ما يمشيش ليا الثوب. نكون نقطع يتقطع ليا الثوب بسهوله، ما يبرزطنيش بحال هكا. واخا نكون تنحركو ما يبرزطنيش. بالنسبه ليا نقاد هنا الحاشيه، نقاد عاوتاني سنتيمونس. لاحظتوا معايا انا شنو درت دابا؟ الجهه الصغيره اللي خدينا فيها الكتاف، الجهه الصغيره اللي خدينا فيها الكتاف، في هاد الجهه اللي خدينا فيها الكتاف كنحط فيها الجليل، والجهه العريضه اللي خدينا فيها الجليل كنحط فيها الكتاف. هاد الطريقه كتسمى بلغه الخياطه تات باتش، يعني الراس عند الرجلين والرجلين عند الراس، تات باتش، او تنقولوا الداخله في الخارجه، هي اللي كتعطينا الايفازي كثير. يعني جهه الكتاف كيبقى حداها الثوب كثير، هي كنحط فيها الجليل. والجهه ديال اللي خدينا فيها الكتاف النبلوله كتبقى فيها الثوب عريض، يعني تندير الداخله في الخارجه، الراس كيمشي عند الرجلين والرجلين كيجيو عند الراس. هاد الطريقه هي اللي كتعطيني الايفازي بزاف. دابا اش كناخذ؟ كنجي كنقطع، مابقاش عندي مشكل دابا، كنجي كندير بحال الكوبي كولي، يعني كنقطع بهاد الطريقه، كنحط يديا بهاد الطريقه وكنقطع هكايا. كنمشي على الظهر هكا، تنمشي عاوتاني دوره التركيز، نحاول بحال هكايا طريقه نقطع المقص ديالي، نجي بحال هكا، نجي ديما نقاد، نمشي على هكا، كنمشي بالمقص ديالي حتى النهايه ديال الامام،
يعني كنهز على الظهر بحال هكا، تنجي ديما بحال هكايا، نجي هكا بالنسبه لهنايا اش كندير، ما تنجيش نقطع، تنقطع حتى تندير الطريقه ديال لاغونديسمون، يعني تنحيد هذيك التجنويحه اللي كتجي في الايفازي. كيفاش كنحيدها؟ كناخذ المسافه ديال الجلين، هنا عندنا 47 عندنا في جلين مقسومه على جوج، كنقسم بهذه الطريقه بسهوله، يعني ما كنبرزطش راسي نبدا نقسم وندير كالكولاتريس وهذا نيشان سنتيم، كنتني على جوج، كنحطو بهذه الطريقه، طريقه جد مبسطه. ها هي لاحظوا البنات كيفاش حطيتو. ملي كنحطو بهذه الطريقه كنورك عليه كيولي بحال المسطره، وكندير لاكري هكا، هو كيخرج ليا شحال خيخصني نقطع هكا. انا نقطع دابا هو غيخرج ليا شحال كيخص ديال التجنويحه تتحيد. يعني بالنسبه للجلابه الايفازي ديال المراه ها هي يا بالنسبه لينا كملات. دابا عندنا الظهر وعندنا الامام. بالنسبه للحاجب ما عندي ما ندير بهذه الحاشيه، حيت غتخسر ليا الجلابه، انا باغي نخدمها بالسفيفه غتخسرها ليا، يعني غنحيدها. حيد دابا ان شاء الله. دابا كملنا الظهر والامام. في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نكملوا تغييرات الامام، وغنكملوا القط